الكيمياء العصبية الغذائية. بحثنا في الفصول السابقة عن كيفية التأثير على الدماغ من خلال التدخلات العقلية. نلخص في هذا الفصل لدعم وظيفة الدماغ من خلال التدخل البدني عبر التغذية المتقنة. بالطبع لا يشكل أي من هذه الاقتراحات بديلاً عن الرعاية الطبية المهنية، ولا يهدف إلى علاج أي حالة طبية. إن تلك التغييرات الصغيرة والمدروسة والمعقولة فيما تضعه في فمك كل يوم قد تنتج فوائد بشكل كبير تدريجياً، وهذه الخطوات كتناول المغذيات التي أحتاجها لفترة طويلة قد تؤدي إلى تحسينات سريعة في سلامتك أحياناً. أساسيات النظام الغذائي: ساعد دماغك عن طريق تناول الطعام بشكل جيد كل يوم، بالتقليل من تناول السكر وتجنب تناول المواد المسببة للحساسية. تناول الطعام جيداً كل يوم. تناول مجموعة واسعة من المواد الغذائية الغنية، هذا يعني تناول الكثير من البروتينات والخضروات أكثر من أي شيء آخر. تناول البروتين في كل وجبة. خصص جزءاً بحجم راحة كفك تقريباً. تناول 3 أكواب من الخضار على الأقل في اليوم، ومن الأفضل أكثر من ذلك. ومن الناحية المثالية ينبغي أن تغطي نصف طبقك بالخضار بجميع أنواعها وألوانها في كل وجبة. الفواكه توفر مغذيات مهمة أيضاً، ومن المعروف أن التوت على وجه الخصوص جيد لدماغك. قلل من السكر. حافظ على السكر تحت السيطرة. ينهك ارتفاع السكر في الدم قرن أمون، كما أن ضعف تحمل الجلوكوز علامة على تناول الكثير من السكر. يرتبط بالضعف المعرفي النسبي لدى كبار السن، وأفضل طريقة لتقليل السكر النسبي لدى كبار السن. وأفضل طريقة لتقليل السكر هي تجنب السكر المكرر تماماً، لا سيما في المشروبات السكرية، وكذلك الأطعمة المصنوعة من الدقيق المكرر، على سبيل المثال الخبز، المعكرونة، البسكويت. تجنب المواد الغذائية المسببة للحساسية. يسبب تناول الأطعمة التي تكون حساساً تجاهها الحساسية ورد فعل التهابي في جميع أنحاء الجسم، وليس في الجهاز الهضمي فقط. الالتهاب المزمن حتى لو كان معتدلاً نسبياً عدو للدماغ. على سبيل المثال ترتبط تحسسات الجلوتين بمجموعة متنوعة من الاضطرابات العصبية، ويرتبط زيادة استهلاك الحليب مع زيادة خطر الإصابة بمرض باركنسون حتى من دون حساسية معروفة. أكثر المواد المسببة للحساسية الغذائية شيوعاً هي المنتجات المصنوعة من حليب البقر، والحبوب التي تحوي على الجلوتين، القمح والشوفان والذرة والشعير والحنطة والكامل والصويا. يمكن تحديد الحساسية الغذائية من خلال اختبارات الدم بواسطة مختبر طبي. حاول إلغاء الأطعمة التي تشك بأنها قد تسبب لك مشكلة لمدة أسبوع أو 2، ثم راقب نفسك إذا كنت تشعر أفضل وتفكر بشكل أكثر وضوح، وتهضم بسهولة أكبر، وتحصل على المزيد من الطاقة. المكملات الأساسية من أجل دماغك. إن الفيتامينات والمعادن عوامل مساعدة في الآلاف من عمليات التمثيل الغذائي، وهي تدعم كل جانب من جوانب صحتك، بما في ذلك وظيفة الدماغ والعقل. ومن المهم الحصول على ما يكفي منها للعناية باحتياجاتك كافة. ما لم تنفق الكثير من الوقت في الحصول على الأطعمة الطازجة وإعدادها، فقد لا تحصل على الكميات المثلى من الفيتامينات والمعادن من خلال نظامك الغذائي وحده. لذلك من المنطقي أن تضيفها بحكمة. خذ الفيتامينات عالية الفعالية. تشكل المكملات الجيدة متعددة الفيتامينات متعددة المعادن تأمين بالنسبة لك، وستساعدك على مجموعة واسعة من المواد الغذائية الأساسية.
مع أن جميع العناصر الغذائية مهمة، ضع تركيزاً خاصاً على فيتامينات B التي تعتبر رئيسية لصحة الدماغ بشكل خاص. تساعد فيتامينات B6 و B12 وحمض الفوليك في عملية كيميائية حيوية تسمى المثيلة، والتي تلعب دورا حاسما في إنتاج العديد من النواقل العصبية. عند نقص فيتامينات B قد يصبح مستوى الهوموسيستين حمض أميني مرتفعا. إذا كانت نسبة فيتامين B منخفضة والهوموسيستين عالية، سيشكل هذا عوامل خطر على التراجع المعرفي والخبل لدى كبار السن. انخفاض حمض الفوليك عامل خطر يسبب الاكتئاب أيضا، وقد تخفف إضافته من أعراض الاكتئاب. يجب أن يحتوي المكمل الغذائي متعدد الفيتامينات على 10 أو 25 ضعفا من الفيتامين B بالنسبة للكمية اليومية الإجمالية، و800 ميكروغرام أو أكثر من حمض الفوليك. ينبغي تناول معظم المعادن بنسبة 100% أو أكثر من القيمة اليومية. قد تحتاج إلى زيادة المكملات المتعددة العامة مع مكملات إضافية لتستهلك هذه المستويات. خذ أحماض أمينية أوميغا 3 الدهنية. إن الأحماض الدهنية أوميغا 3 والموجودة في زيت السمك توفر العديد من الفوائد لدماغك، والتي تشمل تعزيز نمو الخلايا العصبية ورفع المزاج وتباطؤ الخوف. خذ ما يكفي من زيت السمك باستهلاك ما لا يقل عن 500 ملغ من DHA يوميا، ونفس القدر ابحث عن مصدر عالي الجودة، مصدر مقطر جزئيا. معظم الناس يفضل كبسولات لأخذ زيت السمك مباشرة. إذا كنت نباتيا، خذ ملعقة كاملة من زيت بذور الكتان يوميا. بالرغم من أن زيت بذور الكتان تتحول إلى DHA و EPA، لكن هذا التحول غير فعال وغير كامل عند معظم الناس، وبالتالي أضف 500 ملغ من DHA من الطحالب إلى زيت بذور الكتان. خذ فيتامين E بشكل جاما توكوفيرول. فيتامين E هو مانع التأكسد الرئيسي في الأغشية الخلوية داخل عقلك، والشكل الأكثر شيوعاً من فيتامين E المستهلك من خلال النظام الغذائي هو جاما توكوفيرول، الذي يجعل المقدار الإجمالي المأخوذ من فيتامين A 70%. لسوء الحظ، إن المكملات الغذائية تحتوي على ألفا توكوفيرول عادة، وهو شكل آخر من فيتامين A. ألفا توكوفيرول أقل فائدة من جاما توكوفيرول، ويضعف الجاما توكوفيرول الذي تحصل عليه من نظامك الغذائي طبيعيا. قد يكون هذا أحد الأسباب لماذا أنتجت دراسات مكملات فيتامين E نتائج متباينة. ومع ذلك، وجدت إحدى الدراسات أن كبار السن الذين استهلكوا مستويات أعلى من فيتامين E على شكل جاما توكوفيرول كانوا أقل عرضة للإصابة بمرض الزهايمر، وكانت معدلات التدهور المعرفي لديهم أبطأ. ثمة حاجة إلى المزيد من البحوث، ولكن في الوقت نفسه يبدو أخذ مكملات من فيتامين E تحتوي على خليط من التوكوبيرول مع غالبية من جاما توكوفيرول معقول. خذ مكملات تحتوي على حوالي 400 وحدة من فيتامين E، على الأقل نصفها من جاما توكوفيرول. الدعم الغذائي من أجل النواقل العصبية. يمكنك التأثير على مستويات النواقل العصبية من خلال التدخلات الغذائية المنتقاة. كن حذرا حيال ذلك. ابدأ مع أصغر جرعة ممكنة، واحترم طبيعتك الخاصة. تتفاوت ردود الفعل الفردية بشكل مهم. جرب مكملا واحدا في كل مرة. تأكد من التوافق مع الأول قبل إضافة الآخر. أوقف المكمل على الفور إذا كنت تواجه أي آثار جانبية سلبية. لا تستخدم هذه المكملات إذا كنت تتناول مضادات الاكتئاب أو غيرها من الأدوية العقلية، ما لم يخبرك طبيبك بخلاف ذلك. السيروتونين. يدعم السيروتونين المزاج والهضم والنوم، وهو مكون من الحمض الأميني تريبتوفان في خطوتين أساسيتين.
يحول التريبتوفان إلى هيدروكسيل تريبتوفان 5 5-HTP، والذي يتحول بعد ذلك إلى السيروتونين. العوامل الغذائية المساعدة مطلوبة لهذا التحويل، لا سيما العديد وفيتامينات B6. لذلك يمكن للعناصر الغذائية التالية المساعدة في إنتاج السيروتونين يمكنك استخدامها في مزيج إذا أردت. الحديد: إذا شعرت بالإرهاق أو الاكتئاب، تحدث إلى طبيبك عن احتمال انخفاض مستوى الحديد في دمك. تعاني الكثيرات من مستويات منخفضة من الحديد بسبب الدورة الشهرية. المطلوب هو فحص للدم لتعرفي ما إذا كنت تعانين من فقر الدم. يمكنك أن تأخذي مكمل الحديد وتعتمد الجرعة المناسبة على نتائج المختبر. فيتامين B6: الفيتامين B6 هو عامل مشترك في العشرات ربما المئات من عمليات الأيض الهامة، بما في ذلك إنتاج عدة نواقل عصبية. خذ 50 ملغرام من الفيتامين B6 على معدة فارغة في الصباح. هيدروكسي تريبتوفان التريبتوفان 5. تناول 50 إلى 200 ملغرام من HTP 5 في الصباح، أو 500 إلى 1500 ملغرام من تريبتوفان قبل النوم. إذا كنت تركز في المقام الأول على تحسين مزاجك، خذ 5-HTP في الصباح، فمن غير المرجح أن يجعلك تشعر بالنعاس، وهذا هو الطريق الأكثر مباشرة إلى السيروتونين. إذا كان الأرق هو المشكلة، فابدأ بالتريبتوفان قبل النوم، نظرا لأنه من المرجح أن يعزز نومك. نور إبنفرين والدوبامين: النور إبنفرين والدوبامين نواقل عصبية مثيرة تدعم الطاقة والمزاج والانتباه. تبدأ عملية إنتاج هذه النواقل العصبية بالحامض الأميني الفينيلألانين الذي يتم تحويله إلى التيروزين، والذي يتم تصنيعه إلى دوبامين. يتحول الدوبامين بدوره إلى مزيد من النور إبنفرين. وكما هو الحال مع السيروتونين، فإن الحديد والفيتامين B6 مثل B5B هي عوامل مساعدة ضرورية لهذه التحويلات. لذلك يمكن أن تزيد هذه المكملات النور إبنفرين والدوبامين، لأن تحسين السيروتونين قبل تعزيز الدوبامين والنور إبنفرين يبدو في كثير من الأحيان أفضل من العكس. ابدأ بالمواد المغذية التي تبني السيروتونين. تناولها لمدة أسبوعين أو نحو ذلك قبل النظر في الفينيلألانين أو التيروزين. بالنسبة لبعض الناس تكون مكملات الفينيلألانين والتيروزين محفزة جدا. إذا شعرت بالتوتر أو فرط نشاط بعد أخذها، توخى الحذر وابدأ بجرعة منخفضة من 500 ملغرام أو أقل، والتي تؤخذ على معدة فارغة في الصباح. إذا كنت تحب تأثيراتها، يمكنك زيادة الجرعة حتى تصل إلى 1500 ملغرام في اليوم. الأسيتيلكولين: يدعم الأسيتيلكولين الذاكرة والانتباه. لبناء هذا الناقل العصبي تحتاج إلى مصادر غنية من الكولين في نظامك الغذائي، مثل صفار البيض ربما هو أفضل مصدر، أو لحم البقر أو الكبد أو دهون الحليب. انظر أيضا إلى المكملات التالية. إذا قررت تجريب المكملات، أدخل مكملا واحدا في كل مرة. اعثر على مكمل مستقل أو تركيبة يحتمل أن تتضمن الثلاثة، تكون الأفضل لك. فوسفاتيديلسيرين هو الفوسفوليبيد الحمضي الرئيس في الدماغ، وعنصر الرئيس في الأغشية الخلوية للدماغ. تلعب الفوسفوليبيدات دورا مهما في التوصيل بين خلايا الدماغ. الأسيتيل الكارنيتين: يبدو أن الأسيتيل كارنيتين يساعد في مشاكل الذاكرة ومرض الزهايمر، ربما من خلال تأثيره على مسارات الأسيتيل كولين. هيبريزين A مستخرج من الطحلب الصيني، يبطئ انهيار التمثيل الغذائي للأسيتيل كولين، وبالتالي يبدو أنه يعزز الذاكرة والانتباه. جرب 50 إلى 200 ميكروغرام في اليوم. غير من الطابق الأرضي إلى الأعلى. يتكون دماغك من تريليونات من الجزيئات، يأتي معظمها
مما وضعت في فمك في وقت آخر، من خلال إجراء تغييرات صغيرة في نظامك الغذائي والمكملات الغذائية. يمكنك تغيير مكونات دماغك تدريجيا من الطابق الأرضي الجزيئي إلى الأعلى. عندما تتحسن الركيزة المادية لدماغك، من المرجح أن تشعر بقدر أكبر من الصحة العقلية والبدنية، وستصبح ممارساتك النفسية والروحية بما في ذلك الطرق الموضحة في هذا الكتاب مثمرة أكثر كذلك.